الكتاب الخالد فقد جاءت قصة في الحديث النبوي كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا في مجلس فمر أحد بالنبي صلى الله عليه وسلم فتسأل النبي الأعظم ما رأيك في هذا فقال رجل من أشرف الناس هذا والله حري إن خطب أن ينكح وإن شفع أن يشفع فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم مر رجل آخر فقال له النبي المعظم صلى الله عليه وسلم ما رأيك في هذا فقال يا رسول الله هذا رجل من فقراء المسلمين هذا حري إن خطب ألا ينكح وإن شفع ألا يشفع وإن قال ألا يسمع له قول فيا أيها المسلمون توبوا إلى الله تعالى توبة نصوحا ولا تشبهوا بأي قوم من أقوام العالم لأنكم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله كما أعلن في القرآن الكريم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله فصمموا العزم على أن تكونوا خير الناس بأقوالكم وأعمالكم وعظائمكم وشمائلكم وخصائلكم واعملوا بالحديث من تشبه بقوم فهو منهم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته